هذا البراد تاع لاتاي، ما شريتش براد تاع حديد ولا inox ولا ما على باليش كيف سموه. شريت هذا يا البنات بزاف عملي، ما يتصدى ما يتوسخ ما والو، علامة. وهذا ال service تاع قهوة، فيه الكيسان، فيه les chopes تاعه الكبار وفيه الصغار، جاي تقريبا كيما البراد تاع لاتاي كما راكم تشوفوا. وهذه السكريه تاع السكر. هنايا كانوا عندي ضياف déjà، كنت جابده كاع هادو ماعين وراني خمل فيهم معاكم وقلت نوريهم لكم. المهم الحطه تاع فطور وحشة وكاع. شريت هادو الغرافي، شريت 6، وهادو الطباسه من كل نوع شريت زوج، تاع البرقوق زوج، تاع سلاطه زوج، تاع محمر ولا زوج. وهذا المغارف اللي جايين منقوشين. هذا ال service كنت باغي نشري هذاك ال service تاع 2,500,000، 2,600,000، فيه 6 حطات باقيله ولا، ومن بعد ربي ما كتبش. كي روحت بغيت باه نعاود نشريه ما لقيتش. ومن بعد كي قلت انا 6 حطات شا باغي ندير، déjà غير انا والزوج غادي ندير عرس ولا. المهم شريت غير من هذا وعلى حساب 2 حطات والغرافي 6. المهم البنات، وهذا ال service تاع لاتاي كما راكم تشوفوا 6 تاع كيسان، جاي فيه défaut 5 كيسان كيف كيف، والسادس كما راكم تشوفوا ماشي كيفهم، برك فيه الديكور الرشمه مختلف على الاخرين، بصح عادي normal. هي الحقيقة مولاها نبهني قال لي دايرينها prix شوية مهود، بصح فيه كاس شوية ما راش كيما الاخرين. قلت له معليش هذا عادي normal، من غادي يبان. المهم كي تكوني تجهزي وتكوني في وقت ضيق، تحوسي غير تخفي على روحك. والبنات اللي راهي قادرة ودارها وحدها ولا، نقولك دي معاك هذو الماعين تاع حطه تاع ضياف وكاع ما غاديش تندمي. نقصي من اللحوف، نقصي من القش، نقصي ودي حطه هادو، ماشي كاع حطه كبيرة كبيرة. المهم حاجة خفيفة، تبغي ديري عرضه يجوا عندك والديك، غير انتي ووالديك ودارهم، غتبغي حاجة مليحة. المهم هادو الطباسه تاع الكاطو كما كنتو شفتوا السكريه وهذيك porte-cuillères وكاع، وهادو الطباسه يديهم يطيروا ويعاودوا يركبوا. وهادو les serviettes، ديت paquet في ال jaune و paquet في ال bleu.